واش الصحيبات نصرينيه معايا الصبا اليوم está preocupada. عرفتي علاش؟ جرو ادو العملية por la tarde، يديروا له l'opération على عينيه، ما كيشوفش مزيان، عنده بحال الدجاجه. انا كنسحب لي الدجاجة كتجي على البشر، صعير مو كتجي حتى الحيوانات. قالت لي sí. قالت لي porque هما ما يقدروش يديروا النظاظر وخصهم يحيدوا ليه هذاك بوك شده تربح. وفي عشية عندو la cita وخصو ما ياكلش ما عرف شحال من ساعه، وغادي يديه في برشلونة دير له هاد العمليه. وسولتها تعرف اني هي التبركي، قالت لك عاد تقام عليها كنور تقريبا بشي 2000. قلت لها الله الله يا العالي، قلت لك وعطيتي لي نقودوا لك 2000. قلت لها 2000 على الجرو؟ قالت لي انا ياك وخلصتيني 2000، راه ما نقولكش راه يوميا نجي نبقى مقابله لك طالق مراود ونديه يخرجو نديه بوك شده تربح. قالت لي no pobrecito، قالت لي خصك تكويدري واحد l'animal كتحس به بحال ولادك. قلت لها حنا ماتت لينا الكبده من نهار اللي ركبنا في ال bateau جينا لهاد الخويرج، ماتت لينا الاحاسيس ومات لينا بوك شد تربح، ما بقينا نعقلوا على احد، ما بقى يعقل علينا شي واحد. c'est la vérité. صافي هاد الغربة كتكون فيك واحد الشخصية اللي قاصحة اللي خايبة اللي ما يبغيها حتى شي واحد. الصراحة الله كتولي في شكل. قولي لي واش بصح، فهمتي؟ مع الشماله و les stress صافي كلشي كيطلع لك في راسك، كلشي كتكرهيه. وسيري اختي جمعي مرادك، انا راه خاصني في عشية نمشي معاها، فهمتي، باش نواسيها. انا الصراحة الله ما عندي غرض فيه باش ما تقولكش هادي راه عندها كتقول لي واش انت مالها ما عندكش مع الحيوانات؟ كنقول لها ما عنديش مع راسي، بقى ليا الحيوانات. سيري اختي جمعي مراودك، حرحري ال explore.